سلام رد يا صيدا جاب فالح من عفيفه سلام رد يا صيدا جاب فالح وعلانها خل العطيان يجي من مدركه يا مرحبا ترحيب بالضيفان كان حد سيف وانا وابن مشهور وانت في حدود المملكة تخيل كبر وقن في السماء والقاع ريف مر الخيال اللي تناظر فيها ما فيها بركة كبر حظك فالناقة والدين والقلب النظيف أدركت علم كان غيرك فالبشر ما يدركه
خلوها أكبر ما خيل خيال وها بين مكة والمصيفة أكبر ما خيل خيال وها بين مكة والسيل محد وقفه والضلع محد حركه خلوها أنا ما خالف ملة الإسلام والدين الحنيف وأنت ما عضك في المجاد الغارع الكنت عليك لو عشت داخل مخبز الخباز فسدت الرغيف ما تستريح على الأرض لو العظم ما فيه حركة حلوها هذا الكلام اللي مكيف روسكم من غير كيف لكني لا تدخل على لا يا حديث وفبركة خلوها اسمعوا شباب انفكت السبحة على بشت المفتح والكفيف انفكت السبحة على بشت المفتح والكفيف وانت تدور فرناك لكن ما من فرناك وانت تدور فرناك أنت تكيف كل ما تفرق وليف عن وليف ترى عيال المسلمة ما هم عيال المشركة Oh,
كلها دحم المناسب ما يبري غرف الجنب الصخيف الوضع باقي ما تغير والجمال في مبرك هلا المسرحية تلفت الأنظار والمنظر ظريف المسرحية تلفت الأنظار والمنظر ظريف وانت تب المخرج لكن المسرحية مضحكة وانت تب يمكن شلي ويحل عطاوي قبل ميلادك عنيفة يمكن شلي ويحل عطاوي قبل ميلادك عنيفة وانت تحسب انك مفوض تملك اللي يملك وانت تحسب انك أنا جوازي دبل ما سفر رياض وفي جنيف ما لي سجين قدمها بواب السجون مصككة خلوها خلوها أنت سناني لا تحسب أنك من أحفاد الشريف أقصى طموحك يوم تأخذ لك من البحر اسمك هلو هلو يا شباب انت جوازك ما تجاوز من عشير اهل العطيفة انت جوازك ما تجاوز من عشير حتى علاقات القبائل منها كهو فكفكة انت
حلوها اسمي من رسم وعكم وعظامكم ترجف رجيفة أنت تشوف الوضع عادي والرجال محنك أنت تشوف الوضع عادي والرجال محنك حلوها لو القطيف يصير في ينبع وينبع في القطيف يمكن يفوح الساحل الغربي بورد ومستكى